السلام عليكم. واخيرا سوناتراك راح تطلق مسابقة مفتوحة للتوظيف جامعيين في المجالات التقنية لسوناتراك. على حسب الصفحة الرسمية تاع سوناتراك في الفيسبوك راه كاين هذا المعلومات، جبتها لكم باش نتقاسمها معكم، وكذلك باش نعطيكم شوية هكا les astuces ديروهم قبل ما يبدا التسجيل. التسجيل راح على كل حال رايح يبدا في 28 نوفمبر 2024 ورايح يكمل 10 ديسمبر 2024، ويكون عبر الرابط الخاص بشركه سوناتراك اللي راكم تشوفوا فيها وكنايه بال orange، nationalrecrut.sonatrach.dz. الموقع هذا تدخلوا له رايح يحل على كل حال 28 نوفمبر، تدخلوا له وتبداو تسجلوا. واش هي المجالات التقنية اللي معروفة ان سوناتراك دخل فيها الخدامين؟ كاين électronique، électrotechnique، automatique، contrôle، instrumentation، تقريبا كاع التخصصات تاع ال ST المعروفين تاع ST في الجامعه. شتو كيتفرعوا هذوك التخصصات تقريبا كامل مطلوبين في سوناتراك. اما لو وجدوا روحتكم من دروك، وممكن جدا تكون فيها مجالات ادارية ماناش عارفين، خاطرش ال site رايحين نحل 28 نوفمبر، بصح التخصصات اللي قلت لهم لكم sûr رايحين يكونوا كاينين، وان شاء الله كامل تكون التخصصات تاعكم موجوده. اذا نتوما واش ديروا من 28 نوفمبر، يعني من الخميس ديروا نتوما خوتي وخواتاتي؟ وجد ديبلوم تاعك، سكاني ديروهم PDF، وجد les relevés de notes اللي كنشوف النقاط تاع 5 سنوات تاع الماستر ولا 3 سنين تاع la licence، ديروهم كذلك هما سكانيوهم وديروهم على شكل PDF. وجد بطاقة التعريف تاعك وسكانيها كذلك، وبطاقه الاقامة وديروهم PDF، ووجدوهم وخلوهم باش كي تجي تسجيل تبدا انت من الاوائل، ماشي حتى يبلوكا ال site ومن بعد تقول ما قديش نسجل. تقريبا هادو هما الوثائق اللي مطلوبين بكثره، وممكن جدا تزيد لكم شهادة التسجيل في l'ANEM، خاطر راهم كاتبين من الفوق بالتنسيق مع الوكالة الوطنية للتشغيل. وجدوا شهادة التسجيل تاعكم في l'ANEM، الا ما كنتش مسجلين روحوا سجلوا خوتي. هذه هي خوتي فيما يخص الاعلان، وكي غادي يحل ال site ان شاء الله 28 نوفمبر راح نبارطاجي معكم عاود فيديو على طريقه التسجيل بالنسبة اللي ما يعرفوش. ان شاء الله ما يكون غير خير، ونتمنى لكم ان شاء الله كامل كيما راكم اللي سمعتوا la vidéo هذه تنجحوا ان شاء الله في هذه المسابقه. سلام.